سيدي هذا قرارك وانت من فوق الجميع، وذولا بناتك وانت ابوهن مالهن غيرك عوين. امرك علينا نافذ وحنا لما قلته نطيع. يا حاكم انت احكم بشرع الله على تقوى ودين. صدرت امرا واضح وبين كما السيف البتيع، ما نحسب ان عند غيرك يا ذرى شعبك يلين. ما نعرف اللي ضيعه يلا عسى حظه يضيع، حنا تزبلنا على فزعتك يا الحيد المتين. منك المكارم كنها غيث يبشر بالربيع، وحنا تباشرنا بها لكن فين الفعل فين؟ تحولت او بدلت من فعل شينين الصنيع. منها يا ابو متعب حرمنا حقنا والوضع شين. الحق بناتك حقهن يمكن بعد فتره يضيع. الفزعه الفزعه تراك الدرع والحصن الحصين. هديتك يا والدي عنا غدت مثل الرجيع. شف عاد من هو ردها شف عاد هي راحت الوين. يا والدي حنا ترى من دونكم ما نستطيع، وما تحقق حلمنا صرنا من اللي ضايعين. دعوة بناتك وصلتك يا مداوي الجرح الوجيع، ننخاك وانت المنتخى بعد الولي وانت العوين. ننخاك وانت المنتخى بعد الولي وانت العوين. كلمات الشاعرة أم عبد الرحمن، إلقاء الشاعر عبد الله مبدر العقيدي.